عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو الاول من درس لوغاريتم لي فونكسيون لوغاريتميك. الوغ اذا في هذا الدرس غادي نبداو فونكسيون لوغاريتميك. نشوفوا ديفينيسيون ديال فونكسيون ln فونكسيون لوغاريتميك. كنعرفوا هاد لا فونكسيون هادي x associé 1 sur x. هاد لا فونكسيون هادي كونتينيو لا sur R prévu sur R étoile حيت لو دومين هو R étoile زيرو فقط هو اللي ميمكنش نعوضو هنا. إذا هاد لا فونكسيون لو دومين ديالها هو زيرو هو R étoile زيرو يعني موان لانفيني sur زيرو موان لانفيني زيرو union زيرو بلس انفيني كونتينيو في هاد لي زانترفال هادو بجوج كونتينيو في هاد الانترفال وفي هاد الانترفال. هذا الشرط الأول. إذا هاد لا كونديسيون هادي كيما عقلتو في الفونكسيون بريميتيف الوغ إلا كانت اون فونكسيون كونتينيو لواحد الانترفال هاد لا فونكسيون غتكون ادمي اون بريميتيف. غير هو موان انفيني زيرو اونيون زيرو بلس انفيني ني با ان انترفال. يعني شنو دارو هما حيدو هاد الانترفال هذا كاع ولينا خدامين غير على زيرو بلس انفيني. هاد لا فونكسيون هادي كتبقى كونتينيو سور زيرو بلس انفيني. إلا كانت كونتينيو سور زيرو بلس انفيني الوغ ادمي اون بريميتيف. الوغ هادي هاد اف ادمي une primitive. Admis une primitive sur l'intervalle 0 plus infini. كان بإمكانهم مثلا ياخذوا مول انفيني 0 ولكن هما خداو 0 بلس انفيني. إذا هاد لا فونكسيون هادي admis une fonction primitive وحنا كنعرفوا s'il existe une primitive alors il y a une infinité ديال les primitives. غير واحد الملاحظة بسيطة. شنو هي فونكسيون primitive؟ شنو معنات f primitive de f صغيرة هو العكس ديال الديريفي. هذا غير غابيل سريع. الوغ شنو معنات f primitive de f صغيرة؟ يعني لا ديريفيتي f عطاك f صغيرة. هذا هو المعنى ديالها. كاين ديريفال هاد لا فونكسيون هادي ديريفال ولا ديريفيتي عطاك هي f صغيرة. إذا هذا هو المعنى ديال primitive de f. هاد لا فونكسيون 1 sur x إذا admis une fonction primitive. هاد لا فونكسيون primitive نوطي أولا la fonction ou la fonction primitive ديال هذه fonction primitive ديال f ولكن كي s'annule en 1 كي s'annule اللي كتنعدم حيت كاين اون انفينيتي ديال لي فونكسيون بريميتيف. كما كنعرفوا كاين اون انفينيتي ديال لي فونكسيون بريميتيف. كاين اون انفينيتي. شنو الفرق بيناتهم؟ هما كونستانت. باش نكونوا واضحين بحال مثلا دابا 2x بلس a لا ديريفيتيها عطيك 2 اولا x او كاري لا ديريفيتيها عطيك 2x 2x بلس a لا ديريفيتيها عطيك 2x x او كاري حتى هي لا ديريفيتيها عطيك 2x x او كاري بلس 3 حتى هي لا ديريفيتيها عطيك 2x. يعني هادو كلهم سو سون دي بريميتيف ديال 2x. يعني x او كاري بلس a بريميتيف ديال 2x x او كاري بريميتيف ديال 2x x او كاري بلس 3 بريميتيف ديال 2x انسي دو سويت. دونك اون جينيرال لي بريميتيف ديال 2x هما اللي كيتكتبوا على شكل x او كاري بلس كونستانت. يعني كاين اون انفينيتي. شنو الفرق بيناتهم؟ صراحه الفرق بيناتهم هي هاد لا كونستانت. يعني شنو الفرق ما بين هاد لانفينيتي ديال لي فونكسيون بريميتيف هما ديك لا كونستانت في الاخر. اذا اون فونكسيون سي لادمي اون بريميتيف دونك ادمي اون انفينيتي دي بريميتيف. دونك هنا هاد الفونكسيون هادي 1 sur x ادمي اون فونكسيون بريميتيف. La fonction primitive qui s'annule 1 est appelée كنرمزو ليها شنو كنرمزو ليها اولا شنو كتسمى لوغاريتم نيبيريان. لوغاريتم نيبيريان. اذا فونكسيون وكنوطيوها بهاد الطريقه هادي. يعني الفونكسيون ديال 1 sur x بريميتيف ديال 1 sur x اللي كتانيلا في واحد كتسمى لوغاريتم نيبيريان. يعني شنو معنى هاد الشيء؟ معنى هاد الشيء شوفوا دابا لا ديفينيسيون شنو استنتجنا منها. استنتجنا منها بان الالان هي هاد نوتي الالان دو اكس. هاد الفونكسيون بريميتيف هاد الفونكسيون لوغاريتميك نيبيريان تتسمى الالان. الحرف ال كيعني لوغاريتم الان كتعني نيبيريان يعني الان دو اكس. اش كنشوفوا فونكسيون الان دو اكس هادي كتعني لوغاريتم نيبيريان. يعني ما كنرمزوا ليه بحال هكا ولا كنديروا لوغ ال ماجيسكول ماشي مينيسكول. مينيسكول كيعني لوغاريتم دو باز حنا نشوفوا ولكن ماجيسكول كيعني الان يعني الان بحال هكا اولا لوغ دو اكس بحال هكا. اذا
هاد فونكسيون لوغاريتميك دونك شنو هي فونكسيون بريميتيف ديال 1 sur x كي s'annule en 1. هذه هي لا ديفينيسيون sur 0 plus انفيني بطبيعة الحال. يعني بمعنى اخر شنو ممكن نستنتجو من هنا؟ ممكن نستنتجو ريزولتا ديريكتومون، ممكن نستنتجو الديريفي ديال ln دو x هو 1 sur x. هذه هي النتيجه الاولى. كنستنتجو طريقه النتيجه الثانيه بان ln ديال واحد تساوي 0 باغ ديفينيسيون، هادشي كله باغ ديفينيسيون. ممكن نستنتجو الا كانت هاد فونكسيون ln، هذا دابا استنتاجات وحدين اخرين، الا كانت هاد فونكسيون ln ديريفابل دونك ال راها ديريفابل، يعني ممكن نديريفي هذا هو المعنى ديال ديريفابل سور 0 بلس انفيني. ممكن نستنتجو حاجه اخرى، لو دومين ديال ln هو 0 بلس انفيني، بمعنى اخر ln اللي كيكون ln داكشي اللي داخل ln خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. منين جايه هادي؟ جايه من الانترفال اللي خدمنا عليه في الاول كان هو 0 بلس انفيني، جايه من هنا. اذا 0 بلس انفيني هو لو دومين ديال لا فونكسيون ln. دونك هاد لا فونكسيون ln شوف شحال من ريزولتا اون بو تيري من هنا. ln دو x ديريفي ديالها هي 1 sur x، ln ديال واحد هي 0، هادي جايه من هادي كي سانول اون 1 المعنى ديالها هو ln دو واحد تساوي 0. هذا هو المعنى ديال سانول اون 1، يعني هاد ln اولا هاد اف البريميتيف دو اف هي ln كتنعدم في واحد، يعني ln دو واحد كتساوي 0. معلومه اخرى قلنا لو دومين ديال ln هو 0 بلس انفيني، جايه من لا ديفينيسيون. معلومه اخرى داكشي اللي داخل ln توجور ستريكتومون بوزيتيف. هنا غنخرجوا بزاف ديال لي ديفينيسيون. نخرجوا باغ اكزومبل قلنا ln ديال x 1 sur x، ln ديريفابل الا كان ديريفابل غتكون كونتينيو ln غتكون كونتينيو ديك الانترفال على 0 بلس انفيني. الا كانت الديريفابيليتي عندنا غتعطينا الا كانت الديريفابيليتي عندنا غتعطينا والكونتينيتي كاينه. الا حسبنا اف بريم، الا حاولنا نشوفوا لا مونوتوني ديال لا فونكسيون ديريفابل، اللي حاولنا نديرو طابلو دو فارياسيون اكس، هنا لو دومين هو 0 بلس انفيني. غنديرو واحد الخط هنا لان الانترفال اوفر 0 بلس انفيني اوفر، غنزيدو واحد الخط هنا باش يكونوا جوج خطوط هنا. هنا ديريفي ديال ln دو اكس هو 1 sur x، اذا الديريفي هو 1 sur x. الا كان دابا الديريفي هو 1 sur x و x هنا في هاد الانترفال من 0 بلس انفيني، اذا 1 sur x غيكون بوزيتيف، يعني الديريفي ديال ln بوزيتيف. وإلا كان الديريفي بوزيتيف يعني لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت، ما كتنعدمش كاع. 1 sur x عمرها كتنعدم. 1 sur x ستريكتومون بوزيتيف، alors 1 sur x غيكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني هاد لا فونكسيون ستريكتومون كرواسونت. شنو ممكن نزيدو نخرجو؟ حنا خرجنا طابلو دو فارياسيون، لاحظوا لا فونكسيون ln ستريكتومون كرواسونت، هادي معلومه حتى هي نزيدوها. وكنخرجوا بزاف المعلومات. شوف كيفاش جاي المعلومات هادو، خصنا نبقاو عاقلين عليهم. ln ديال واحد اللي ما خصناش نساوى، ln ديال واحد كيساوي 0، ln ديال 1 ايكال 0، اذا ln ديال 1 ايكال 0. هذا تيعطينا فكره واحده اخرى، لو سين ديال ln الا كان هنا 0 لا فونكسيون كرواسونت، يعني هنا من 0 للفوق غيكون بوزيتيف ومن 0 لتحت غيكون نيجاتيف. شنو من كنستنتجو عاوتاني طابلو دو سين. شنو استنتجنا اخر؟ دونك حاجه تجي من حاجه تعطينا حاجه اخرى، يعني x هنا 0، هنا x من 0 حتى ل 1 ومن 1 بلس انفيني. دابا هذا الطابلو دو سين، الطابلو الاول طابلو دو فارياسيون ديال اف ديال ln. الطابلو دو فارياسيون ln هذا الطابلو ديال سين ديال ln. دونك هذا الطابلو دو سين شنو كيقول لنا؟ كيقول لنا هاد لا فونكسيون ln هنا ln ديال x كتكون من 0 1، لاحظوا من 0 1 نيجاتيف، وفي واحد كتنعدم، من 1 بلس انفيني بوزيتيف. شنو معنى ديال هادشي؟ يعني هادشي ln مثلا ديال 2 غيكون بوزيتيف، ولكن ln ديال 0.5 غيكون نيجاتيف، يعني سا ديبون ديك العدد اللي داخل ln. الا كان هاد العدد اللي داخل ln كبر من 1 غيكون بوزيتيف، غيكون ln لا فالور ln كامله بوزيتيف. الا كان داكشي العدد اللي داخل صغر داخل ln كبر من 1 غيكون بوزيتيف، الا كان صغر من 1 غيكون نيجاتيف. ولكن ln ديال موان 2 واش ممكن نتكلموا عليها؟ لا ما كاينهاش، لان هذاك الشيء اللي داخل ln خصو يكون بوزيتيف ستريكت. حتى ln ديال 0 ميم ln ديال 0 ما كاينش، حتى هو ما كاينش. مزيان، يعني فرقوا ما بين واحد الحاجه، لا فالور يقدر تكون نيجاتيف، اما ln داكشي اللي داخل ln خصو دائما يكون بوزيتيف ستريكت. مزيان. شنو ممكن نستنتجو؟ حاجه اخرى، هادو صراحه ديمونستراسيون ديالهم شويه مختلفه. المهم هنا الطابلو دو سين حتى لي ليميت خصنا نعرفوا لي ليميت اولا لي بروبريتي. نبداو بلي بروبريتي هما الاولين، غنشوفوا لي ليميت. شنو هما لي بروبريتي واللي هما مهمين بزاف؟ هو اول حاجه هاد ln ديال a فوا b ضرب
تيرجع للجمع ln a fois b ترجع ln دو a بلس ln دو b، هادي يعني a و b بوزيتيف. القسمة ln ديال a على b، ln a على b كترجع ناقص، ترجع ln دو a موان ln دو b. إلا كان حالة كا بارتيكولير ln دو واحد على a، هادي هي ln نورمالمون هي ln دو واحد ناقص ln دو a. إلا طبقنا هاد القاعدة هادي ln دو واحد ناقص ln دو a، ولكن ln دو واحد هو زيرو، إذا كتبقى لنا ناقص ln دو a، يعني ln دو واحد على a ممكن نحيدو هاد واحد على a نرجعوه ناقص ln دو a. ln ديال a أس n هي ln ديال a و n كيهبط. هنا ردوا البال في لي كا ملي كيكون بويسونس بير يقدر يكون x نيجاتيف، بحال مثلا ln x او كاري. هنا كنديرو الفالور ابسولي ln فالور ابسولي ديال x، حيت x هنا يقدر يكون نيجاتيف، حيت دابا بحال هكا يقدر يكون ناقص 3 أس 2، حيت هذه الكتابة صحيحة ما فيها حتى مشكل، حيت ناقص 3 أس 2 هي 9. ln ناقص 3 أس 2 هي ln ديال 9، ما فيها حتى مشكل، هذه راه هي ln ديال 9 ما فيهاش مشكل. ولكن ملي نبغيو نهبطوا الأس واش غادي نكتبوا دو ln ديال موان 3؟ لا، إذا هذه خاطئة، يعني الإشكال هو من هنا لهنا، أما هذه ما فيهاش إشكال، الإشكال هو هاد الشيء هذا. يعني باش تحيد هاد الجوج خصك دير هنا لا فالور ابسولي حتى ترجع بمعنى هذه، حتى ترجع ln 3 او كاري تناقص تحيدها عاد تخرج تهبط الأس. يعني اون جينيرال الا كان بير بحال هكا كنديرو 2 وكنديرو ln فالور ابسولي الا ما كناش عارفين واش x بوزيتيف ولا نيجاتيف. هادي بروبريتي هادو تري امبورطونط مهمين في ln. دونك واحد لي بروبريتي وحدين اخرين ممكن نعرفو هما هادو. بالنسبه للالان كيفاش كنديرو نحيدو الالان اولا واخا الا كان عندنا شي حويجات بحال هكا. مثلا عندي الالان ديال x ايكال الان ديال y، هنا ممكن نحيدو x y نكتبو x ايكال y. الا كانت الان ممكن نحيدو الالان اطراف بجوج. الا كانت عندي الالان ديال x انفيريور الان دو y ممكن نحيدو الالان كذلك، نديرو x انفيريور y ستريكت y. هذا x و y بطبيعة الحال بوزيتيف ستريكت. هنا حاجه اخرى، الا كانت عندك الالان ديال x ايكال y كيفاش ندير نحيد الالان؟ هنا غنقول واحد الحاجه دابا فقط غنقولوا كنحيدوا الالان وكنديروا الجهه الاخرى ليكسبو غنتكلموا عليه حنا بالنسبه لينا لحد الان غنتكلموا على ليكسبو في الدرس الاكسبونونسيال لحد الان عندنا هو هاد لا فالور هادي تقريبا 2.71. اذا حنا الالان دو اكس بغينا نحيدوا الالان كنديروا ليكسبو هذه خصنا نبقاو واقعين عليها، يعني نديروا اكس ايكال ليكسبو ديال y. كيفاش كيتحسب هاد ليكسبو؟ يعني الاسئله اللي مرتبطه بالاكسبو هذه كنخليوها في الدرس ديال الاكسبونونسيال. هادو دابا لي بروبريتي اللي عندي ندوز هاد لي بروبريتي دونك يسوفي نعرفوهم ماشي شي حاجه اللي هي كبيره. ندوز الان لي بروبريتي ديال لي ليميت. كاينين 6 ديال لي ليميت اللي خصك تعرفهم. كاين هاد ليميت هادي ليميت في 0 بلس ديال الالان دو اكس. ليميت بعدا لو دومين هو هذا هو 0 بلس انفيني، اذا غادي نحاولوا نتكلموا على ليميت هنا 0 بلس انفيني. هذه هي مول انفيني خاصنا نبقاو عاقلين عليها، لا ديمونستراسيون شي شويه كتاخذ لنا بزاف ديال الوقت. ليميت في بلس انفيني هي بلس انفيني، الان ديال اكس هي بلس انفيني حتى هي خاصنا نبقاو عاقلين عليها. ليميت الا قسمنا اف دو اكس على اكس يعني الان دو اكس على اكس عطيك هي 0. ليميت هنا ممكن جينيراليزيو هادي ونقولوا ليميت اكس طونفير بلس انفيني الان دو اكس سور اكس على بويسونس ان تتساوي 0. ان هنا بارتين ان ايطوال، مثلا اس 2 ولا اس 3 ولا اس 1 ولا اس 5 هادي اون جينيرال كتساوي لا ليميت هي 0. ليميت مانتنون بلس انفيني او لا في 0 بلس ديال اكس الان دو اكس، هنا لا ليميت ايكال 0. اون جينيرال ليميت 0 بلس ديال ln ديال x اس n ln دو x كتساوي حتى هي 0 ان ابارتين ان ايطوال نفس الشيء كيبقى نفس الشرط. درنا 4 ديال لي ليميت. هاد ليميت هادي كيفاش نديرو نفهموها؟ فهموها بحال هكا حيت نحتاجوها في البروبريتي. فهموها ln ديال 0 بلس هي مول انفيني. حنا ln ديال 0 ما كاينش، ولكن ممكن نبقاو نزيدو نقربو ل 0
الان زيرو بالضبط هو اللي ميمكنش نحسب له الان، اما الا بغينا نقربو لزيرو ممكن تحسب، مثلا غادي دير 0.0001 ممكن تحسب ليها الان. شنو المعنى ديال هادي؟ المعنى ديال هادي كل ما زدتي قربتي لزيرو كل ما لا فالور كتقرب موال لانفيني. يعني مثلا درتي 0.00001 غتلقى لا فالور ديالها ناقص شي 2000 مثلا اولا 4000، يعني العدد كيزيد يقرب موال لانفيني. حنا قلنا الان ديال زيرو ما كاينش بالضبط، ولكن هذه راه معنى ديالها حاجه اخرى في ليميت، معنى ديالها حاجه اخرى، معنى ديالها ملي كنقربوا من زيرو بلس، يعني الا خدينا شي عدد قريب لزيرو الان لا فالور كتقرب موال انفيني. حنا اصلا كنا عارفين بان من زيرو لواحد كيكون نيجاتيف، من واحد بلس انفيني كيكون بوزيتيف الان. يعني من زيرو ما بين زيرو واحد مثلا الان ديال 0.2 غيكون نيجاتيف، ولكن الان ديال 5 غيكون بوزيتيف. اذا الان الليميت هذه اكس اس ان، هنا ان ابارتين ان ايطوال، يعني مثلا اس واحد ولا اس جوج ولا اس ثلاثة هادو تيساويو زيرو. كاين ليميت رقم 5 ليميت في زيرو ديال الاعلان ديال اكس زائد واحد على اكس. هاد ليميت هادي اللي عوضنا حتى هنا، هادي ليميت بعد هكا كاملين خصهم يتحفظوا، لان صعيب مثلا نسيتيهم. حنا نديرو بزاف الطرق باش تذكرهم، ولكن الاصل هو الحفظ. اذا هنا زيرو بلس، الا درتي هذه زيرو هذه الان ديال زيرو بلس، قلنا الان ديال زيرو بلس هي موال انفيني، هذه ممكن نبقاو عاقلين عليها. الان ديال بلس انفيني هي بلس انفيني، اذا ممكن نبقاو عاقلين عليها بهذه الطريقه هذه. هنا اكس الان دو اكس ليميت ديالها في زيرو بلس هي زيرو، يعني ضربتي دابا الا درتي هذه زيرو الان زيرو بلس هي موال انفيني، زيرو في موال انفيني فورم انديتيرميني، ولكن انت خصك تبقى عاقل عليها بحال هكا. اكس في الان دو اكس كتساوي هي زيرو. هنا كاينه واحد لاستيوس باش تبقى عاقل عليها، هو ان في هاد لا فورم انديتيرميني من هاد النوع هذا من هاد النوع هذا، الا بغيتي تذكر القاعده كتقول بحال الالان الاكس هو اللي كيغلب الالان، وفعلا اكس هو اللي كيغلب الالان. اذا شنو المعنى ديال هذا الشيء؟ المعنى ديال هذا انا اكس كيكون كبر بكثير من الالان دو اكس. بحال مثلا حسبتي دابا الالان، حسبتي دابا درتي 1000 وحسبتي الالان ديال 1000، غتلقى الالان ديال 1000 غتلقاها صغار من 1000. مفهوم؟ غتلقى الالان ديال غتلقى هادي 1000، غتلقاها الالان ديال 1000 غتلقاها مثلا ما واصلاش حتى 5. تمام؟ عفوا ما وصلش حتى 10، شي 9 مثلا فاصله اولا. وهذه 1000 يعني اكس كيكون كبار من الان، يعني كل ما مشيتي اكس دائما كيكون كبار بكثير من الالان، وكل ما بعتي لانفيني كل ما كيزيد يهرب عليه. اذا هذه معلومه باش نبقاو عاقلين عليها، ان اكس كنبقاو نقولوا اكس كيغلب الالان دو اكس. يعني هنا لا فالور شنو معناتها هذه؟ معناتها الا كان اكس كبار بكثير من الالان دو اكس بحال هذه نيجليجابل مع اكس كنقولوها في الفيزيك. اذا هنا بحال هاد الان دو اكس ما كايناش، بحال نعوضها بواحد انا، يعني بحال مثلا هذا فورم انديتيرميني غنعوض الان دو اكس بواحد، واحد على بلس انفيني هي زيرو، هذه معروفه، واحد على الانفيني هي زيرو. مزيان. دابا هاد لا فورم انديتيرميني هادي هنا الا عوضتي غتلقى ان زيرو زائد واحد هي الان واحد، ان واحد هو زيرو على زيرو فورم انديتيرميني. الا عوضتي غتلقى زيرو على زيرو فورم انديتيرميني، ولكن هاد لا فورم انديتيرميني هما حدوها لينا، و لا ديمونستراسيون هنا صراحه سهله، يسوفي نستعملو لو نومبر ديريفي. ممكن نصادفوها في لي زاستيوس اللي غنديرو ان شاء الله بالنسبه للمباريات ديال الطيب، المباريات غنشوفو فيهم لي زاستيوس كيفاش كنديرو نتعاملو مع بحال بشي ليميت. اذا هنا الليميت في زيرو ديال ان دو اكس بلس 1 على اكس هي 1، هذه اولا هذه كتكتب بطريقه اخرى ليميت اكس طونفيغ 1 ديال ان ديال اكس على اكس موان 1، هذه تساوي هي 1. دونك كاين 6 ديال ليميت ايزويال ممكن خاصنا عفوا بالضروره نحفظوهم. هادو تيعطيونا دي بروبريتي، هادو كيعطيونا واحد دي بروبريتي، وهاد البروبريتي صراحه شفناهم قبل، شفناهم في كاع لي فونكسيون، اذا حتى هنا كيبانوا ساهلين بالنسبه لينا، يعني فاسيلمون ممكن نستنتجوهم. مثلا عندك الالان هنا ماشي بالضروره هما يعطيوك الالان دو اكس، يقدروا يعطيوك الالان ديال اكس او كاري زائد 3، هذه الليميت ديالها بلس انفيني. هذه شحال تتساوي؟ هذه بحال تو سامبلومون كتعوض بلس انفيني هنا او كاري هي بلس 3 هي بلس انفيني، والالان بلس انفيني هي بلس انفيني. هنا تتنفع هاد الهضره اللي قلت هنا، نبقاو عاقلين على الالان بلس انفيني هي بلس انفيني، هنا تتنفع هاد الهضره هذه. ولكن كندير جوستيفيكاسيون كنقول هذه، كنقول ليميت ديال اكس او كاري بلس 3 ايكال بلس انفيني lorsque x tend vers plus infini et limite grand x tend vers plus infini ديال n grand x هي plus infini، اولا نديرها باغ شونجمون دو فاريابل، ان شونجمون دو فاريابل. اذا هادشي اللي كاين هنا، ولا نديرها قلنا شونجمون دو فاريابل. كاين واحد البروبريتي كتقول لك الا كانت u tend vers plus infini
ln ديال u حتى هي كونط انفير بلس لانفيني. كاين واحد لي بروبريتي فاسيل هادوك نشدوهم، ومن الاحسن نشدوهم صراحه في لي زيكزامبل، في لي زيكزيرسيس نشوفوا كيفاش كنتعاملوا معاهم. الوغ ميرسي دو فوتر اتونسيون. انتهينا من هاد من لي ليميت من هاد الاسئله اللي متعلقين بالدرس عامه. في لي فيديو الجايين ان شاء الله غنخص واحد لي فيديو من فونكسيون لوغاريتم دو باز ا، باقي لنا فونكسيون لوغاريتم دو باز ا، لوغاريتميك فونكسيون لوغاريتميك دو باز ا، او فيديوهات اللي جايين وحدين اخرين غادي نحاول ندير فيهم التمارين فيهم لي زيكواسيون لي ليميت ليتود دي فونكسيون ديال ln. ميرسي دو فوتر اتونسيون et on se rencontre la prochaine fois, Inch'Allah.